صباح الخير، صباح العافية عليكم بنات. اليوم أشارككم روتيننا يوم الجمعة، شوي السمك والمطبق التمن والشعرية. أنا هواي انقطعت بسبب يعني عندي مشاغل وما تواصلت بفيديوهاتي، ورجعت لكم اليوم. هاي عندنا سمكة، هاي كيلو وين بديت أتبلها بالبهار والملح وراح أشويها، لأنه هسه حاليا عندنا احنا الكهرباء طافية. شلون الكهرباء ببعض المناطق بعد ما أعرف، احنا بالنجف هواي يعني تطفوها عندنا. هاي عندي بهارات مال سمك يعني جاهزة اشتريتها، بديت أنا أسوي كلش يعطيها طعم للسمكة. ونقعت تمن بالبسمتي، قلت بين ما أكمل السمكة مالتنا. طبعا السمك اللي احنا يعني من أطيب الأكلات عندنا، خاصة بفصل الشتاء. ولو تعرفون الفوائد اللي بيه، يعني خاصة اللي شعرها يوقع، اللي عندها شعرها خفيف، اللي تاكلينه مرتين بالأسبوع، يعني هاي وصفة مال الدكتور. خاصة الجلد مالته إذا أكلتيه كلش يعني يقوي البصيلة مالت الشعر ويسويه كثيف. يعني السمك بيه فوائد، اللي خاصة الزيوت مالت السمك، الدهنيات مالت السمك كلش بيه تقوية للشعر. وطبعا هاي بديت سويت البصل أجنحة، راح أحمسه وأخلي وياه الشعرية، راح أطبقه التمن بدون ما أسوي بزل، شي يعني أسرع لي حتى. طبعا الكهرباء طافية وأشوف القدر مثل الأظلم يبين. هاي الشعرية راح وياها هم أحمصها. أسويها لون أشقر، يعني مو كلش جوزي. وهنا اجتنا الكهرباء، اللهم صل على محمد وآل محمد. هنا هسه هاي هنا بديت شوية صار اللون أشقر مالت الشعرية، وراح هاي ذبيت التمن عليه. شوية أحمسه حتى يصير بيه يعني زيت، حتى ما يعجن عندي. هنا طبعا هذا الملح ما ننساه، وراح اذب له بهارات، وهم بهارات مال سمك يعطي طعم، وراح اذب له النومي بصرة المطحون. الجو كلش حلو عندنا، باردة، ويعني كلش حلو، يعني خاصة يعني ذاك الاسبوع من مطرت، يعني الحمد لله والشكر يا ربي. يعني إذا بعد فد مطرتين خير من الله إن شاء الله. هسه راح أخليه على ما يتهدر أني، حتى أخلي السمك بالطباخ. طبعا هاي الكبة اللي سويناها قبل فترة، قبل أسبوعين أنا وياكم، شوف سويتها بهاي الشوربة مالتها، سويتها شوربة طحين وخليت وياه الكبة شوربة طحين، سويتها لون يعني مو حمراء، سويتها صفرة هالمرة. وطبعا ما ننسى طبعا أكيد الزلاطة ويا السمك، هاي مقدمة السفرة والمخلل والفاكهة، يعني نريد نقول هالقاسمة الله إن شاء الله. وسويت تتبيلة للسمك اللي هو طماطة دوائر، احنا نحب الطماطة ويا السمك، وسويت الصاص دبس الرمان خليته ومعجون هم يعطي طعم، وعصرت عليه ليمون. ومثل ما تشوفون عندي تهدر التمن وصار يخبل لونه والريحة مالته كلش حلوة. وهسه هذا غدانا، وأتمناكم ويانا سهمنا وسهمكم إن شاء الله، نريد نقول العافية. لا تنسون الاشتراك واللايك. مع السلامة.